الحمد لله رب العالمين خالق كل مكان ومكين مدبر السماوات والأرضين أحمده حمدا كثيرا كحمد الشاكرين وأشكره شكرا كثيرا في كل حين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ألا وإن النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين وادعوه فإن ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. عليكم بتقوى الله في السر والعلانية واجتناب كل خطيئة ومعصية فمن اتقى نجا ومن خالفه طغى. قال الله تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وعليكم بحفظ اللسان من الغيبة والنميمة والسب والفحش والخصومة والمراء والجدال وسائر الموبقات المهلكة فمن حفظ ما بين لحييه وما بين رجليه دخل الجنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ظنوا بالمؤمنين خيرا. وقال تعالى قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب الخلق العظيم والإحسان العميم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وصل على جميع عبادك الصالحين وسائر الصحابة والتابعين إلى يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمة أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن جميع الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.